أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم والمغرم والمأسم ومن عذاب النار وفتنة النار وفتنة القبر وعذاب القبر وشر فتنة الغنى وشر فتنة الفقر ومن شر فتنة المسيح الدجال ومن فتنة المحيا والممات ومن القسوة والغفلة والعيلة والزلة والمسكنة والكفر والفسوق والشقاق والسمعة والرياء ومن الصمم والبكم والجنون والجزام وسيئ الأقسام وضلع الدين ومن الهم والحزن والبخل وغلبة الرجال ومن أن أرد إلى أرذل العمر ومن أن أرد إلى أرذل العمر وفتنة الدنيا ومن علم لا ينفع وقلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها وسوء العمر وفتنة الصدر. أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني ومن جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء ومن شر ما عملت ومن شر ما لم أعمل ومن شر ما علمت ومن شر ما لم أعلم ومن زوال نعمتك وتحبل عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك ومن شر سمعي ومن شر بصري ومن شر لساني ومن شر قلبي ومن شر مليي ومن الفاقة ومن أن أظلم أو مظلم ومن الهدم ومن التردي ومن الغرق والحرق وأن يتخبطني الشيطان عند الموت ومن أن أموت في سبيلك مدبرا وأن أموت لذيقا ومن منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدبار. نعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ومن جار السوء في دار المقامة فإن جار البادية يتحول وغلبة العدو وشماتة الأعداء ومن الجوع فإنه بئس الضجيع ومن الخيانة فبئست البطانة وأن نرجع على أعقابنا أو نفتن عن ديننا ومن الفتن ما ظهر منها وما بطن ومن
يوم السوء ومن ليلة السوء ومن ساعة السوء ومن صاحب السوء ومن البرص ومن الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق ومن شر ما تعلم. أعوذ بالله من حال أهل النار ومن النار وما قرب إليها من قول أو عمل ومن شر ما أنت آخذ بناصيته وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ومن شر نفسي وشر الشيطان وشركه وأن نقترف على أنفسنا سوءاً أو نجره إلى مسلم أو اكتسب خطيئة أو ذنباً لا تغفره ومن ضيق المقام يوم القيامة. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ بك من أن نزل أو نزل أو نزل أو نضل أو نظلم أو يظلم علينا أو نجهل أو يجهل علينا أو أضل أو أضل. أعوذ بنور وجهك الكريم الذي أضاءت له السماوات وأشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن تحل علي غضبك وتنزل علي سخطك ولك العتبى حتى ترضى. ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم واكية كواقية الوليد. اللهم إني أعوذ بك من شر الأعميين السيل والبعير الثقل. اللهم إني أعوذ بك من خليل ماكر عيناه ترياني وقلبه يرعاني إن رأى حسنة دفنها وإن رأى سيئة أزاعها. اللهم إني أعوذ بك من البؤس والتبؤس. اللهم إني أعوذ بك من إبليس وجنوده. اللهم إني أعوذ بك من فتنة النساء. اللهم إني أعوذ بك من أن تصد عني وجهك يوم القيامة. اللهم إني أعوذ بك من كل عمل يخزيني وأعوذ بك من كل صاحب يخزيني وأعوذ بك من كل أمل يلهيني وأعوذ بك من كل فقر ينسيني وأعوذ بك من كل غنى
من كل غنى يطغيني. اللهم إني أعوذ بك من موت الهم وأعوذ بك من موت الغم. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم به، وأعوذ بك أن يدعو علي رحم قطعتها. اللهم إني أعوذ بك من شر من يمشي على بطنه، ومن شر من يمشي على رجلين، ومن شر من يمشي على أربع، من يمشي على أربع. اللهم إني أعوذ بك من امرأة تشيبني قبل المشيب، وأعوذ بك من ولد يكون علي وبالا، وأعوذ بك من مال يكون علي عذابا. اللهم إني أعوذ بك من الشك في الحق بعد اليقين، وأعوذ بك من الشيطان الرجيم، وأعوذ بك من شر يوم الدين. اللهم إني أعوذ بك من موت الفجاءة ومن لدغ الحية ومن السبع ومن الغرق ومن الحرق ومن أن أخر على شيء، ومن القتل عند فرار الزحف برحمتك يا أرحم الراحمين.